بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. درس اليوم وهو ablation de fil de suture. L'ablation de fil de suture أو بالعربية استئصال الأسلاك. Généralement les ablations de fil de suture نحوهم المريض سواء عندنا له suture suite à une opération، يعني الجراح خيط له لابون تاعو بعد عمليه جراحيه، ولا الجراح عدل له اون انسيزيون، حلو مكان ما في الجسم نتاعو ونحي له ان بتي فراغمون بور لانابات، ينحي له لحمه صغيره ويعدلها بواحد القاروره صغيره ويبعثوها للتحاليل. او جينيرالمون ثاني لي سوتور نعدوهم لي مالاد اللي يكون عندهم دي بلي سويت ا اون اكسيدون دو سيركولاسيون ولا اون اغريسيون ولا اكسيدون ا دوميستيك. هذوما جينيرالمون اللي نلقوا عندهم دي سوتور، نلقوا عندهم في لابون تاعهم الخياطه. بعد ما الطبيب يخيط للمريض يعطيه واحد الفيش ميديكال صغيره كي نعطيها لكم في الدوسي ميديكال، ويقول له مثلا شاك دو جور تبدل الفاسما بليس نيتواياج تاع لابلي، ولا شاك جور دو فوا بار جور. ويقول له وقته تنحي لابلاسيون دو فيل، وقته تنحي استئصال الاسلاك هذوكم. لهنا قدامنا هاو كاين لو ماتريال اللي باش نحو به لابلاسيون دو فيل استئصال الاسلاك. لابارتي هذه اون سوبوزون باللي المريض راهم مخيطين ليها، عدتها لكم صفراء اون سوبوزون نمثلوا باللي المريض لابارتي هذه سوا لابدومين البطن نتاعو ولا الذراع نتاعو ولا كذا، وعندنا دي بوين دو سوتور، 1 2 3 4 5 5 بوين سوتور هنا، 3 بوين سوتور هنا. لهنا كما راكم تشوفوا ما تطلبش يعني ماتريال كبير، تطلب نغسلوا ايدينا افيك دو لو والصابون ليكيد، افيك دو لو والصابون ليكيد نغسلوا ايدينا قبل ما نقوموا بالعمل هذا، ونعدلوا لو جيل هيدرو الكوليك بلوس نعدلوا غون باش تحفظ سادير بور بريفونسيون لينا نحنا، ممكن المريض عنده ليباتيت ولا جو سي با، وبريفونسيون ثاني للمريض ثاني باش ما نقولوش ليه الميكروبات لابلي نتاعو. لهنا رانا عندنا دي بانس بوا دو بانس. لي بوا دو بانس ما تطلبش يعني حاجه كبيره، نقدروا نخدموا بالبانس دو اديسيتي، ونقدروا نخدموا بانس كثير ولا بانس دو كوشير. لازمنا لام ابيستوري الموس هذا، لازمنا واحد باش نحو به لو فيل، ولازمنا دو كومبريس ولا 3 كومبريس نقسموهم دي بتي مورسو صغار كيما هكا. لازمنا سيروم سالي، ممكن نجيبوا دي بتي فلاكون الصغار فيهم السيروم سالي باش نيطوايو لابلي، ولا قرعه نتاع سيروم سالي كيما هكا ناسيال كلوريد دو صوديوم اللي رايحه تطول فوالا كلوريد دو صوديوم، هذه اللي رايحه نحمو بها حتى عام نخدمو بها نورمال. سورينغ هذه سورينغ باش نعمرو بها السيروم سالي. سورينغ هذه عمرنا بها ديجا وجدناها، او فيها 5 سي سي تاع سيروم سالي باش نظفو به الجرح. ان بو دو بيتادين، غون ثانا ريزيرف، لابلي دو مال ولاريكو اوسي باش نحطو فيه لو بوين دو فيل هذوك باش نحوهم لي سوتور باش نحوهم، وهذه لابلي. اون فا كومونسي درك، رايحين اول حاجه نقوموا بها، رايحين نهزوا البانس كيما هكا، فوالا دو بانس كيما نعطيكم المره اللي فات كيفاش نطبقوهم. فوالا نعدلو هكا ونعدلو هكا، فوالا نطبقوهم اون كات، فوالا اون كات، ونهزو السورينغ نحو ليكوي دو سورينغ، ورايحين ندرسو هنا، ندرسو اون بتيت كونتيتي دو سيروم، فوالا سيروم فيزيولوجيك سيروم سالي، باسكو السيروم سالي ينظف الجرح، ينظف الجرح كوم لابلي نظيفه، لابلي ها هو جرح نظيف. الطبيب كاتب لينا فيش ميديكال نحولو لابلاسيون فين نحولو الخيط، دونك مادام نظيف الجرح دونك نيسيت با نيتواياج كبير، نيسيت شويه سيروم سالي نعقبوه، فوالا نعقبو لابارتي الفوقانيه ونحطو هنا
كومبريس هذه افيك سيروم سالي، ونزيدو لابارتي ثاني التحتانيه نزيدو نبدلو نفس الشيء ونزيدو نضفو لابارتي الانفيريور هذيا، ومن بعد نحطو الكومبريس هنا. درك واش رايحين نعدلو؟ رايحين بعد ما نظفنا الجرح رايحين هذا لو لام ابيستوري اللي نحو به الخيط، هذا هو لو لام ابيستوري. on va prendre le pince هذا فوالا لو pince à discuter ولا لو pince هذا فوالا، ورايحين نحو لو فيل بيان سور. هاو كيفاش نحكمو لو نو، نحكمو لو نو كيما هكا، ورايحين لو فيل موس نحكموه نجبدوه لينا نحنا مش نضربو به المريض، خاطر كان نضربوه هكا رايحين نجرحو المريض. دونك فوالا نحكمو لو نو، نحكمو الغرزه الفوقانيه فوالا، نحكمو الغرزه الفوقانيه ونضربو لهك فوالا. هاو نحينا بوين دو سوتور نعدلو هنا. دوزيام بوين دو سوتور سي لا ميم شوز، نحكمو كيما هكا والموس نضربوه الفوق لينا نحنا باش ما نجرحوش المريض فوالا. دوزيام بوين نحيناه، بقى لينا تروازيام بوين سي لا ميم شوز، بوين فوالا هكا ونضربو اللام الفوق فوالا. هذا نضربو اللام كيما هكا، اللام كيما هكا باش ما نجرحوش المرض، خاطر كان نعدلو كيما هكا يزلق يجرح لينا المريض، مي هكا رايح يعدي فوالا بارتي اكستيريور. دونك نهبطو تانا لا بارتي لتحت فوالا سي لا ميم شوز، لا بارتي التحتانيه فوالا. نحينا البرومي بوين le deuxième point aussi voilà le deuxième point, le troisième point aussi voilà. نحكمو ديما لو نو فوق فوالا. درك راها نظيفه كيما راكم تشوفوا، نقدروا نعدلوا لها نطر، نعدلوا لها نيتواياج اخر شويه سيروم نقدروا فوالا. كاين بتيت كومبريس رايحين درك نعدلوا لها بتي نيتواياج كومبريس افيك شويه سيروم فوالا، ان بو سيروم سالي، سيروم سالي فوالا. نعدلوا له هكا سيروم سالي نفرسو هنا ونعقبوا لابارتي هذه ونحطو هنا. دوزيام كيف نعدلو كومبريس اخرى ونفرسو سيروم سالي ونزيدو هكا، سيتادير ماهوش يعني اللي نعدلو هنا نعدلو هنا، هذه كومبريسا وهذه كومبريسا ونعدلو هنا. سي بوسيبل نقدروا نزيدوها شويه بيتادين فوالا، نقدروا نعدلو لها شويه بيتادين فوالا. لابي فوالا لا بيتادين تاعنا انتيسيبتيك هذا لا بيتادين نعقبو هنا نزيدو نعدلو هذه، نعدلو كومبريس اخرى ونزيدو نعدلو هنا كوم سا. رانا قمنا بلابلاسيون دو فيل استئصال الاسلاك نتاع مالاد كان مسيو تشيري. هذه هي لابلاسيون دو فيل. بعد ما نكمل النيتواياج هذا تاع لابلي وكملنا لابلاسيون دو فيل وكل شيء، في الحاله هذه رايحين واش نعدلو؟ رايحين في الحاله هذه نحو لي غون، نلمو لي بانس، نلمو لي بانسمون، نهزو لاريكو هذيك كيف وندوها لا سال دو سوان وننظفو لو ماتيريال. وبعد ما ننظفو لو ماتيريال ونحطو في ستيليزاسيون اوسي ننظفو ايدينا ونتسمى قمنا باللابلاسيون دو فيل كونفينابلومون. نتمنى راكم فهمتوا الدرس، وكاش ما عندكم سؤالات ولا اقتراحات ولا دي بروبوزيسيون لدروس اخرى تقدروا تكتبوهم لنا في لي كومونتير. نتمنى اليكم يوم سعيد ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.